قولوا له من قش شبع يذكر زمان الجوع، الوقت دوار والأيام دوارة، من شاف نفسه على الناس إنه مرفوع، لا قد معه قرش في جيبه وسيارة، الكبر لله يا من بالحياة مخدوع، قد مات فرعا وماتوا ناس جبارة، لا تتبع الوقت وأيام الزمان شوع، ما دام والنفس هي بالسوء أمارة، مدري بقي عام من عمرك أو الأسبوع، الله يعلم بما في الكون وأسراره، إنسان ربي عضه من رزقه الموسوع واداله المال وعضه فوق مقداره، لكن تشوف الطمع في داخله مزروع، لو يملك الأرض ما يقنع بمختاره، وإنسان معه مال لكن الحرف مطبوع، والفقر والجوع في وجهه وفي داره، خيره على الناس وأهله من يده مقطوع، لا يعض محتج ولا يسأل على جاره، أوصيك يا صاح ما دم والكلام مسموع، لا تأمن الوقت أو تمشي على قداره، سجده لربك بنية صادقة وخشوع، خير من المال والدنيا مع وزاره.